السلام عليكم، ازيكم يا اصدقائي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ولسه مكملين مع بعض قصتنا. ما تنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناه. وقفنا في الحلقه اللي فاتت لما سو ووري اتفقوا انهم يتقابلوا بعد الشغل وياكلوا سوا، وبنرجع نكمل القصه. ووري واقفه بعد الشغل مستنيه سو زي ما اتفقوا انهم ياكلوا مع بعض بعد الشغل. ووري بتكلم نفسها وبتقول هو انا لو سبته ومشيت وقلت له ان عندي مشوار مهم ممكن يزعل؟ وبعدين بتاف وبتبدا تفتكر الكلام اللي كان بينهم في البريك، وبتقول طلع شخص افضل مما كنت اتخيل، انا كنت ظن فيه ظن مش كويس. وبتكمل كلامها بس هو عاوز يتعشى معاكي ليه يا بت يا وري؟ وبيجي سو جري من بعيد ويندى عليها وري، واول ما بيوصل عندها ويقول لها انا اسف اتاخرت عليكي، المدير طلب مني اخلص شويه شغل. وترد عليه وري وهي تبتسم ولا يهمك انا لسه جايه دلوقتي. وبيبتسم سو ويقول لها انت اكيد جعانه جدا، هناكل ايه؟ وترد عليه وري لو ما عندكش مانع في محل مشويات هنا ممكن نروح. بيرد عليها سو يقول لها ما عنديش مانع خالص يلا بينا. وبيمشي يروحوا المطعم، وبنروح لهون اللي اخد التليفون وراح يرجعه لصاحبته ويقول لنفسه يلا 300 هينفعه برضه. وبيمشي على اللوكيشن لحد ما بيلاقي نفسه واقف قدام حفله كبيره، وبيقول لنفسه ايه الحفله دي وايه الناس دي كلها؟ وبنشوف يافطه مكتوبه عليها مهرجان تشوت شو الموسيقى، وبيقول لنفسه دي فيري تشوت شو، هو ده مكانهم؟ وبيكمل كلامه هي البنت دي بتعزف معاهم في الفرقه ولا ايه؟ اكيد امال جابتني هنا ليه؟ وبيبص بيلاقيها واقفه مع واحد وبيروح لها بسرعه مساء الخير يا انسه انا جبت لكم الموبايل بتاعك. وترد عليه بجد وبتاخد من التليفون بسرعه وبتديله 100 جنيه وبتبدا تتكلم في التليفون. وهون بيمشي وراها وبيقول لها احنا ما اتفقناش على كده. فبترد عليه تقول له وانا مش هقدر اديك اكتر من كده. بينتش هون الموبايل من ايديها بسرعه، تعصب البنت وبتقول له انت بتعمل ايه يا حيوان؟ انت مش خدت فلوسك؟ اديني تليفون وامشي من هنا. بيرد عليها هون بيقول لها خد فلوسك اهي، وبيديها الفلوس بتاعتها. وبيكونوا واقفين جنب بحيره ميه، بيروح هون رامي التليفون في الميه وبيقول لها روحي خدي تليفونك بقى وبادفعي فلوسك للسمك خليه يجيبهولك. بتتعصب البنت جدا وبتقول له ايه اللي انت عملته ده؟ انا عاوزه تليفوني، هات لي تليفوني. وبيكون هون واقف على حافه البحيره، بتروح البنت زقاه في قلب الميه وتقول له بصوت عالي هات التليفون بتاعي. الناس اتلمت وبقت هيصه واللي ما يشتري يتفرج. وبيقوم هون ماسك ايدها وشددها موقعها في الميه وبيقول لها وانا مش قلتلك انزلي انت هاتيه؟ وبيضحك. بتروح البنت ماسكاه من ايده وبتعضه جامد، وهون يصوت ويقول لها سيبي ايدي يا بنت المفجوعه. وبيظهر واحد كده فجاه وبيكون قائد الفرقه الموسيقيه وبيقول بصوت عالي ايه اللي بيحصل هنا؟ وبيبص لهون متفاجئ وبيقول بصوت عالي هون. وهون والبنت اللي معاه بيستغربوا وبيقولوا مين؟ سينباي. وبيخرج هون والبنت اللي معاه من الميه وبيتكلموا مع سينباي. بيوجه سينباي كلامه لهون وبيقول له انت جاي تحضر الحفله؟ فبيرد عليه هون بصراحه لا انا كنت جاي بعمل حاجه تانية. كلم البنت وبتقول سينباي انت تعرف الراجل ده منين؟ فبيرد عليها سينباي كان زميلي في المدرسه وموسيقي برضه. وبيقول لها تعرفيه منين؟ فبترد عليه انا قلت لك قبل كده ان تليفوني كان ضايع وفي واحد هيجيبه ليا. فبيقول لها سينباي امال كنت خانقه ليه؟ فبتقول له علشان الاستاذ رمى تليفوني في الميه. فبيقول لها سينباي حصل خير. ويبص البنت وبيقول لها نينا انت كلمتي بقيه الفرقه؟ الحمد لله عرفنا اسمها المهم. فبترد عليه نينا خليت البنت المساعده تكلمهم دلوقتي. وبنلاقي المساعده جايه بتجري وبتقول لنينا انا كلمت الفريق بس للاسف الفرقه مش هتيجي. نينا بتقول لها ازاي؟ ايه اللي حصل؟ دي مصيبه. المساعده بتقول لها انهم اتخانقوا مع بعض والفرقه اتفركشت. وبيجي سينباي وبيقول لنينا انت عملت ايه؟ الفرقه اتاخرت ليه؟ فبترد عليه نينا انا عندي اخبار مش كويسه الفرقه مش هتيجي. بيتضايق سينباي وبيقول لها ازاي وهنتصرف ازاي دلوقتي؟ بترد عليه نينا ما تقلقش انا هتصرف. وبيجي ليهم مهون وبيقول لسينباي انت شكلك مش فاضي دلوقتي وانا لازم امشي دلوقتي، هتحتاج مني حاجه؟ بيرد عليه سينباي شكرا يا حبيبي هنتقابل تاني. وبيسيبه مهون ولسه هيمشي. فبيقولوا سينباي استنى يا هون لحظه. وبيروح سينباي لنينا وبيقول لها خلاص انا هتصرف. وبينده على هون ويقول له تعالى. وبيبص لنينا وبيقول لها هو ده البديل، هون معاه فرقه كويسه جدا هي مش مشهوره ولكن انا متاكد انهم شاطرين جدا. وبيرد هون عليه ايه اللي انت بتقوله ده؟ انت عارف ان الوقوف على المسرح مش حاجه سهله واحنا ما وقفناش على المسرح كبير قبل كده، احنا كان اخرنا في الكافيهات والحفلات الشخصيه وبس. وبعدين الفريق مش عامل حسابه واكيد مش جاهزين. بيطمنوا سينباي وبيقول له انت تقدر كلم الفريق بسرعه وابعت لهم العنوان. وبيكمل كلامه انا بمر بوقت صعب ودي ظروف واتحطيت فيها ولازم تساعدني. وبنرجع لوري وسو اللي كانوا في المطعم وقاعدين بياكلوا انا كنت نسيتهم والله. ووري بتقول له سو انت القسم اللي انت فيه كله بنات انت الولد الوحيد اكيد مدلعينك. وبتبتسم ابتسامه خفيفه جدا. ووري بتقول له سو انت القسم اللي انت فيه كله بنات انت الولد الوحيد اكيد مدلعينك. وبتبتسم ابتسامه خفيفه كده. بيرد عليها سو مدلعينا قوي والله يا بنتي انا اللي بعمل كل حاجه بما ان الراجل وكده، وبعدين انت بتاكليش ليه؟ فبتقول له بصراحه مكسوفه مش متعوده ان ناكل مع راجل لوحدنا وكده باستثناء حبيبي السابق يعني. وبيخلصوا اكله بتقوم ووري تحاسب علشان هي اللي كانت عازماه بقى. وبيخرجوا من المطعم وبيقول لها سو ايه رايك نتمشى شويه ونشرب حاجه؟ فبتقول له بصراحه انا لازم اروح البيت خليها مره تانية. وبيقول لها سو خلاص ماشي توصلي بالسلام خلي بالك من نفسك. ولسه هتمشي بيمسكها سو من ايديها وبيقول لها
وري استني هوصلك، انت ساكنه فين؟ وري بتقول لنفسها مصلحه هنوفر فلوس المواصلات. وبعدين ازاي معاه عربيه وهو لسه بيتدرب؟ واضح انه شاطر ومجتهد. وبيبص لها سو ويقول لها انا حاسك مش مبسوطه والحزن مالي عينيكي، انا عارف اني مش بتكلم كتير ومش فرفوش وكده، فاكيد انت حاسه بالملل وانت قاعده معايا. بترد عليه وري وتقول له ابدا والله انت شخص لطيف جدا، انا اللي محرجه شويه منك وبرضه عندي مشاكل بسبب حبيبي السابق. بيرد عليها سو انا عرفت انكم منفصلين من فتره قريبه، انت لسه بتفكري فيه؟ بترد عليه وري لا لا ابدا خلاص الموضوع ده اتمسح من دماغي. بيرد عليها سو هو انا ممكن اسالك عن سبب الانفصال؟ انا عارف انكم كنتم مع بعض لمده 5 سنين، اكيد حصل حاجه كبيره بينكم. بترد عليه وري ما حصلش حاجه كبيره ولا حاجه، كل اللي حصل ان بدانا نحس اننا حمل على بعض. بتكمل كلامها وبتقول في البدايه كنا بنحب بعض ومبسوطين جدا، ومع الوقت بدات تظهر مشاكل بسيطه زي ان كل واحد بقى بيرمي على التاني اعمال البيت زي التنظيف والغسيل والمواعين والاكل وكده، وبعدين بقينا كل واحد عايش مع نفسه ولوحده. كان اخرنا نمشي مع بعض بس من غير حتى ما يمسك ايدي، لحد ما في يوم كنا ماشيين في الشارع قررت ان نقف مره واحده واشوف ايه اللي هيحصل، والنتيجه انه كمل مشي، والنتيجه انه كمل ومشي ما وقفش بص حتى وراه، ما حسش بيا واني مش موجوده جنبه. في اللحظه دي اتاكدت ان كده علاقتنا انتهت بالفعل، كنت مؤمنه جدا اننا هنكون سعداء جدا بس خلاص كل حاجه راحت لحالها. وبتسكت كده وبتتنهد وبعدين بتقول وجعت دماغك انا عارفه، قول لي بقى انت عندك حبيبه؟ بيتردد سو كده وبيقول لها لا، فبتقول له وري ولا معجب بحد؟ فبيقول لها سو بصراحه مؤخرا كده بدات واحده تشغلني شويه، احنا اتقابلنا مره بس للاسف هي مش فاكره حاجه خالص. فبتقول له وري انا فضوليه قوي، مين البنت دي طيب؟ هي عارفه انك معجب بيها؟ فبيقول لها سو لا ما اعتقدش اصلا انها ممكن تكون بتفكر فيا، احنا اتكلمنا كتير في اول مقابله ولكن لما سالتها للاسف ما كانتش فاكره حاجه خالص. بترد عليه وري ده حاجه صعبه جدا، هي اكيد ما تعرفكش كويس وما تعرفش انك شخص لطيف جدا، لو جات لك الفرصه انك تعترف لها بمشاعرك اوعى تتردد. وبنسيب وري مع سو في العربيه يكملوا كلام، وبنروح الحفله اللي بتكون فيها جماهير كتير جدا مستنيين الفرقه، وفرقه هون بيجهزوا نفسهم وفرحانين جدا. وبيقول واحد منهم يا هون انا مش مصدق نفسي، انا مستني اللحظه دي من زمان، مستني اليوم اللي هقف فيه قدام الجماهير دي كلها، انا متوتر جدا. بيرد عليه هون لا داعي للتوتر، خليك على طبيعتك وكل حاجه هتكون تمام. بيدخل عليهم سينباي قائد الفرقه وبيقول لهم جاهزين يا شباب؟ وبيرد عليه جاهزين يا هندسه وكله تمام. وبتطلع مقدمه الحفله بتقدم الفريق، وطبعا الجماهير بتستغرب من الاسم، ويبدا الجمهور يسال مين دول، احنا عاوزين فرقه شوت شو. ولكن بيبدا الشباب الحفله وبيبدا الجمهور يتفاعل معاهم، وبتقف نينا وسينباي ومبسوطين من اللي بيحصل. وبنسيب الحفله وبنرجع لوري وسوف العربيه والحمد لله وصلوا البيت. وبتنزل وري من العربيه وطبعا بتشكر سو انه وصلها وكده، ولسه وري هتمشي بينادي عليها سو وبينزل من العربيه وبيروح عندها وبيقول لها لو ما عنديش مانع اننا نتعشى مع بعض تاني واجي اوصلك برضه. فبتتنح وري وكده بتقول له ليه في حاجه؟ فبيقول لها انت مش قلتي لو جات لك الفرصه ما تفوتهاش؟ وانا اخدت الفرصه دلوقتي. تفضل وري متنحه شويه وبتسيبه وتخش البيت، وبتفضل تفكر في الكلام اللي كان بينهم، وبنسيبها هي تفتكر براحتها وبنروح احنا الحفله. وبتكون خلصت وسينباي بيشكر الفريق وبيقول لهم كلوا واشربوا براحتكم، كده كده الشركه هي اللي هتحاسب. وبتيجي نينا وبتقول لهون انا شفت اداك على المسرح وكنت رائع، عندك مانع ان اقعد معاك شويه؟ فبيقول لها ابدا اتفضلي. وبيقول لها انا اسف بخصوص الهاتف، انا ما عرفتش اسيطر على غضبي وقتها. وترد عليه نينا لا عادي انا كده كده كنت عاوزه اغيره. وبتكمل كلامها من امتى وانت بتعزف وتغني؟ يرد عليها هون من ايام ما كنت في الثانويه. وترد عليه نينا انت متعاقد مع شركه؟ فبيقول لها هون لا بصراحه. فبتقول له هو انت عندك كام سنه؟ هو انت متجوز؟ فبيرد عليها هون لا انا سنجل. وبعدين ايه الاسئله دي كلها؟ هو احنا في النيابه؟ وبيدخل واحد من الفريق احنا ما تعرفناش بحضرتك. فبترد نينا انا اسفه انا نسيت اعرفك بنفسي. فبترد نينا انا اسفه انا نسيت اعرف نفسي، انا نينا يون صاحبه فرقه المريخ الموسيقيه. بيندهش كلهم وبيقولوا لها بجد تبع الشركه المنظمه للحفله؟ فبترد عليهم مظبوط، وانا هكون صريحه معاك احنا كنا محتاجين نتعاقد مع اوجه جديده، والنهارده اقدر اقول ان لقيت اللي كنت بدور عليه. وتبص لهون وبتقول له ايه رايك تجرب الشغل معانا؟ وبنسيبهم وبنروح لوري وهي قاعده في البيت وماسكه الموبايل وفاتحه الواتساب وبتكلم صاحبتها نانا، وبتقول لها يا بنتي يا نانا انا في واحد اعترف لي بحبه النهارده وقال لي انه معجب بيا. بترد عليها نانا ما تقوليش الواد بتاع الفندق صح؟ ترد عليها وري ايوه هو وفاجئني جدا بصراحته معايا. بترد عليها نانا وانت عملت ايه وافقتي؟ ترد عليها وري انا انصدمت وهو قال لي كده ومشي وانا وقفت ما ردتش ودخلت البيت. ترد عليها نانا طب وانت هتعملي ايه؟ بترد عليها وري انا مش عارفه، انا حتى ما كنتش بفكر في الموضوع ده، انا لسه منفصله من فتره قصيره جدا وما كنتش عارفه الموضوع هيجي بالسرعه دي. ترد عليها نانا ليه هو صغير في السن ولا شكله وحش ولا حاجه؟ ترد عليها وري لا لا خالص بالعكس. بترد عليها نانا على العموم ما تضيعيش وقتك وعيشي حياتك وقابلي ناس جديده وكلميه وجربي تخرجي معاه. وبترد عليها وري بس انا لسه عايشه مع هون وده ممكن يعمل لي مشاكل. وبترد عليها نانا على العموم اعملي اللي يريحك، انا بس بقدم
النصيحه وتقفل معاها المكالمه. وبنسمع صوت الباب بيتفتح، يدخل هون بيلاقي وري قاعده على كنبه وبتتفرج على التلفزيون، فبيقول لها انت لسه صاحيه؟ بيخش يقعد جنبها وبيقول لها اتفرجي على حاجه مهمه، فبترد وري لا عادي. فبيطلع هون شنطه كده وبيطلع منها بيره وبيقول له وري انا جايب بيره تشربي معايا، وبيطلع واحده وبيديها لوري وبيقول لها خدي. فبتقول له وري انت جايب بيره معاك ليه؟ فبيقول لها هون عندي موضوع شاغل بالي فقلت اجيب بيره افصل شويه. فبتقول له وري موضوع ايه ممكن اعرف؟ فبيقول لها انت عارفه الفرقه الموسيقيه اللي اسمها المريخ؟ فبتقول له وري اكيد طبعا دي فرقه جميله جدا انا متابعاهم. فبيقول لها هون اكتشفوا فرقتنا. فبترد عليه وري بسرعه واندهاش ايه هتنضمي ليهم؟ فبيرد عليها هون لسه ما خدتش القرار. فبترد عليه وري ودي محتاجه تفكير. فبيرد عليها هون محتاج اخد وقتي علشان ما ارجعش اندم بعد كده. فبترد عليه وري انت غبي، ما دام عرضوا عليك يبقى انت اكيد عجبتهم، انت مش ممكن يجيلك عرض زي ده تاني. بطل تطلع حجج واعذار، انت كان نفسك في فرصه زي دي من زمان، انت كل حاجه بتصعبها على نفسك ليه؟ وافق وخلاص ولا اقول لك انت حر اعمل اللي انت عاوزه. بيبص لها هون وبيقول لها اه صحيح عامله ايه مع صاحبك الجديد؟ فبتعصب وري وبتقول له صاحبي؟ انت بتقول ايه صاحبي مين؟ فبيرد عليها هون اللي كنت بايته عنده. فبتتعصب وري اكتر وتقول له ما تقولش اي كلام وخلاص، انت ما تعرفش حاجه، ده مجرد زميل شغل وخلاص. وبيرن تليفون وري وبيجي لها رساله من سو مكتوب فيها وصلت بالسلامه. وبيشوفها هون وبيضحك وبيتكلم بسخريه بيقول لك وصلت بالسلامه. بتشيل وري تليفونها بسرعه وبتزعق لهون وتقول له انت مين سامح لك تبص في تليفوني؟ فبيرد عليها هون انت اللي حاطاه قدامي. وبيكمل كلامه صاحبك ده مش كده شكله مهتم بيك قوي. فبتتعصب وري وتقول له مهتم انا مش زيك يا استاذ، ما صدقت اني انفصلت. فبيبص لها هون وبيتكلم ببرود لو شخص كويس جربي. وتبص له وري وهي مستغربه من الكلام اللي بيقوله. وبيبص لها هون وبيقول لها ايه انت نسيت القوانين اللي كنا كاتبينها ان كل واحد حر في حياته العاطفيه؟ وبيكمل كلامه انت قربت من سن ال30 ولازم ترتبط بشخص مناسب ليكي. بص له وري وبتقول له انت صح انا فعلا لازم ارتبط بشخص مناسب واكيد هيكون افضل منك. بيرد عليها هون وبيقول لها كويس لازم كل واحد فينا يختار الطريق الصح. وتقوم وري وتقول له انا هخش انام تصبح على خير. وبيسيبه وتخش اوضتها تفضل تشتمه في سرها حيوان غبي غبي. وبتمسك تليفونها وبترد على رسائل السو وبتقول ايوه وصلت وانت وصلت بالسلامه. وبيقول لها انا عارف ان فاجئتك بالكلام اللي قلته ليك النهارده. رد عليه وري لا ابدا انا كنت مبسوطه جدا لما سمعت منك الكلام ده. بيرد عليها سو بجد انا مبسوط جدا. بترد عليه وري وعلى العموم انا مش عاوزاك توصلني البيت المره الجايه. فبيرد عليها تمام ماشي وهو مستغرب بس ما سالهاش ليه. بترد عليه وري انا اللي هوصلك المره الجايه. فبينبسط سو ويقول لها تمام ماشي. بيخلصوا كلام وبيناموا. بتصحى وري الصبح وهي خارجه وبيكون هون برضه خارج. وبتساله وري انت رايح فين على الصبح كده؟ فبيرد عليها هون عندي ميعاد مع الشركه. فبتقول له وري بتوفيق هروح انا اركب الباص اشوفك بعدين. هون بيقول لها تمام خلي بالك من نفسك وكل واحد ماشي في طريق. وبتروح وري الكافيه تقابل اصحابها واول ما بيشوفوها بيقول لها ياه وري فينك يا بنتي اخيرا شفناكي. فبتقول لهم وري مطحونه في الشغل ما صدقت خرجت شويه وحشتني القعده معاكم قوي. وبتديها ان انا صاحبتها هديه بمناسبه انها خلصت مرحله التدريب وبقت شغاله اساسي في الشركه. تقول لها بيتهيالي دلوقتي بقى ليكي مرتب محترم وتقدري تسيبي الشقه وتمشي. فبتقول لها للاسف لا امي لما عرفت اخد قرض بضمان مرتبي ولازم ادفع القسط كل شهر. فبترد عليها نانا يعني هتفضلي عايشه معايا كده؟ طب هتعملي ايه لو سو عرف؟ فبتقول لها وري مش عارفه بقى مش وقته الكلام ده. فبتقول لها نانا عندك حق طمنيني انت عامله ايه مع سو؟ تقول لها وري بيهتم بيا جدا. فبترد عليها نانا بجد طب كويس جدا وصلتوا لحد فين في العلاقه؟ مسك ايدك ولا لسه؟ فبتتكسف وري كده وتقول لهم خلاص بقى بطلوا رخامه. وبتسيبهم وري وتمشي تروح تقابل سو. واول ما بتشوفه بتقول له اتاخرت عليك بقالك كتير واقف. بيرد عليها سو لا ابدا انا لسه واصل. وبيقول لها انبسطتي مع اصحابك؟ بترد عليه اه جدا وفضلوا يسالوني عليك. بيرد عليها سو وانتوا قلت لهم ايه؟ بتضحك وبتقول له هبقى اقول لك بعدين يلا ندخل الفيلم هيبدا. وبيمسكوا ايد بعض وبيروحوا يجيبوا فشار. وبيقول لها سو نجيب الفشار بطعم ايه؟ فبتقول له وري هتاكل على ذوقي؟ بيقول لها اكيد. بتقول له خلاص هات لنا بطعم البصل. بتكون مبسوطه جدا. وبيخش الفيلم وبنسيبهم احنا ونروح لهون وهو قاعد في مقابله الشركه وبيتكلم معاهم حد من الموظفين وبيقول لهم انا مبدئيا كده لازم الستايل بتاعهم يتغير. بيبدا يعرض عليهم بعض قصات الشعر وستايلات لبس معينه للفريق. وبيقول هون لنفسه احنا جايين نعمل عرض ازياء ولا ايه؟ وبيخلصوا اجتماع وبيخرج الفريق من الشركه وبيسيبوا بعض ويمشوا. وبيقف هون مع نينا فبتقول له انت رايح فين؟ ممكن تيجي تشرب معايا حاجه؟ وبيوافق هون وبيروح معاها بار وبيبداوا يشربوا. وبيقول لها هون انا ملاحظ ان المكان ده غالي جدا
جدا. فبتقول له نينا ما تقلقش الازازه دي ب 80 دولار بس. فبيستغرب هون وبيقول لها 80 دولار بس. فبتضحك كده وبتقول له انت غلبان قوي، اشرب اشرب ما تقلقش انا اللي هحاسب. بس انت ازاي مش مصاحب ولا مرتبط؟ من الطبيعي ان الفنانين بيكونوا حوالين منهم بنات كتير. فبيقول لها هون انا لسه منفصل من فتره قصيره، كمان انا مشغول اليومين دول. فبترد عليه نينا وبتقول له انت قلت انك منفصل من فتره قصيره. فبيرد عليها هون من شهرين بس. فبتقول له فعلا مده قصيره، بس انتوا انفصلتوا منين؟ فبيقول لها بصيت لحبيبتي فجاه شفتها واحد صاحبي. فبتنزل نينا الكاس مره واحده كده وكانت هتشرق وبتقول له واحد صاحبك ازاي يعني؟ فبيديها هون منديل وبيقول لها خدي امسحي بهدلت نفسك. بعدين بيقول لها مفيش يا ستي، قعدنا مع بعض 5 سنين وبعدين قررنا ننفصل. بيكمل كلامه في اول كام سنه كنا اسعد اتنين وكانت اجمل بنت في الدنيا، ومع مرور الوقت بقت مزعجه جدا ومبقتش قادر اسمع صوتها، مبقتش احب اشوفها وما بقتش اشوفها حلو وبقيت اشوفها عاديه، وبقيت بقضي معظم الوقت بره البيت. وفي يوم قالت لي احنا لازم ننفصل وانا وافقت على طول. انا بصراحه بتمنى ليها راجل افضل مني. وبيسكت شويه. فبتقول له نينا من الافضل انك تركز في شغلك بدل الحب والكلام الفاضي ده، على الاقل شغلك مش هيخونك. انا مبسوطه اني سمعت قصتك، وزي ما قلت لك انا عاوزاك من النهارده تركز في شغلك وبس. بيرد عليها هون اكيد. ونسيبهم نروح لوري وسو اللي خرجوا من السينما وراحوا يتمشوا شويه. وبتقول وري لسو الفيلم كان حلو جدا، بيتهيألي ان ممكن نسمعه تاني. فبيرد عليها سو بكل تاكيد في اول فرصه. وبعدين بيديها شنطه وبيقول لها ممكن تقبلي مني الهديه دي؟ تندهش وري وبتقول له هديه ايه دي؟ فبيقول لها دي مرطب للانف، انت قلت لي ان عندك احتقان علشان كده خليها معاكي على طول. فبترد عليه وري وبتقول له انا قلت لك كده امتى؟ وعلى العموم شكرا جدا. رسم ابتسامه خفيفه. وبنسيبهم نرجع لهون ونينا في الباور. هون بيقول لنينا هو انا ممكن اسالك سؤال؟ فبترد عليه وبتقول له اكيد طبعا ممكن تسالني اي سؤال بخصوص الشركه. فبيقول لها لا انا كنت عاوز اعرف انتوا ليه اخترتونا احنا مع ان في ناس كتير مشهورين اكتر مننا وافضل مننا، انا فضولي جدا ومحتاج اعرف الاجابه. فبتقول له انت غبي، انت مش فاهم، انت غبي زي ما انت قلت في مواهب كتير وفرق اكتر منكم شهره وكلهم يتمنوا ان نضمهم لشركتي، ولكن من بين كل دول اخترتك انت وفرقتك. بيرد عليها هون وبيقول لها انا عاوز اعرف ليه. فبترد عليه انت حقيقي مش عارف ليه؟ انت مش شايف نفسك؟ انت سحرتني، صوتك وشكلك وحضورك على المسرح خطفني، انت اللي كنت مستنيه من زمان. انا عاوزاك تثق فيا، انا هخليك اشهر نجم في البلد والناس كلها تسمع صوتك، بس عاوزاك ما تفكرش غير في الشغل وبس. وبيقوموا يمشوا وبيقول لها هون انت شربتي كتير قوي، هتعرفي تروحي لوحدك؟ وبيقول لها استني لحظه. وبيجري هون يوقف تاكسي وبيركبها وهي بتقول له تعالى معايا نشرب كاس في البيت. ويروح معاها هون علشان يوصلها. وبيوصلوا البيت وهون بيقول لها امسكي نفسك وبياخد منها المفتاح وبيفتح الباب، بيدخلها اوضتها وبينيمها على السرير وبيجيب لها الدواء وبيقول لها خدي العلاج ده اول ما تصحي من النوم هتكوني تمام. وبيقول لها انا لازم امشي دلوقتي، ولكن هي بتمسكه من ايده وتقول له انت رايح فين؟ خليك معايا شويه. ولكن هون بيقول لها انت سكرانه جدا دلوقتي، من الافضل انك تنامي دلوقتي. ولكن هي بتقول له انا كويسه خليك معايا. وبتقوم تقف وتقرب منه وتحضنه وتقول له لا ارجوك ما تسيبنيش وتمشي. ولكن هون الواد المؤدب بيقول لها انت سكرانه جدا بلاش علشان ما تعمليش حاجه تندمي عليها. بينما هون بيغطيها وبيقول لها ما تنسيش تاخدي العلاج. وبنرجع لصور وهم بيتمشوا وبيسالها سو اخبار الفرق، وبيسالها سو اخبار الفريق بتاعك ايه؟ فترد عليه وري احنا مضغوطين جدا بخصوص التصميم بتاع العام الجديد، وزي ما انت عارف انها اول مهمه ليا بعد تعييني اساسي. بيرد عليها سو ما تخافيش انا جنبك وهساعدك في اي حاجه تحتاجيها. بترد عليه وري وهي مبسوطه وبتبتسم بجد هتساعدني؟ بيرد عليها سو اكيد طبعا هعمل كل اللي اقدر عليه. ترد وري وانت كمان لو احتجت اي حاجه انا ممكن اساعدك. يفضلوا ماشيين لحد ما بيلاقوا نفسهم تحت البيت ويسيبوا ايد بعض. ولكن سو بيقول لوري هو انا ينفع اطلع اشرب معاكي الشاي؟ بتتوتر جدا وري وبيبان عليها وما تبقاش عارفه تقول له ايه. فبيقول لها سو انا مش برزل عليكي، انا بس كنت حابب اشوف بيتك واشوفك عايشه ازاي. بترد عليه وري بص بصراحه انا مش عايشه لوحدي، انا ساكنه مع شخص. فبيقول لها عايشه مع صاحبتك؟ فبتقول له لا انا عايشه مع قريبي وهو بصراحه ما بيحبش حد يجي بدون ميعاد. فبيقول لها خلاص المره الجايه عرفيه اني جاي اتعرف عليه وهجيب له حاجه حلوه معايا. تنح وري وبتقول في سرها تتعرف عليه احيه. وبيقرب منها سو جدا وبيبوسها بوسه. بيكون هاون جاي من بعيد وبيشوفه وبيداري نفسه لحد ما سو يمشي. ويبص سو لوري وبيقول لها يلا تصبحي على خير وبيسيبها وبيمشي. ولحد كده بتكون انتهت حلقتنا النهارده. استنونا فيديو جديد، ما تنسوش تدعمونا بلايك للفيديو واشتراك في القناه. يلا سلام.